هو دلوقتي لما كان بيدخل هنا في الاف، لو كان ترو بيروح يعرض حاجه صح كده، وانا جاي بعد كده بقول له ايه، بقول له بقى شايف بقى لما تخلص البرنامج اعرض لي حاجه تانيه، فعمل ايه؟ اوفر رايت. ما انا قلت له اعرض حاجه تمام كده، بعد كده انا بقول له ايه بقى، بقول له بص ايا كان الاف دي تجاهلها كده، بعد ما تعرض اللي جواها اعرض لي حاجه تانيه، فهو عرض القيمتين ورا بعض. طب تيجي نتاكد، تيجي نتاكد. تعالى اقول لك، تعالى نتاكد ازاي. تعالى ناخد الاوبريتور، اداه الاوبريتور اللي هو بتاع اليساوي، اداه اليساوي اهو دخله هنا، وهات لي يا سيدي الانسر، اداه الانسر اهو، واقول له ايه لو هي بتساوي 50 اعرض لي هنا ايه، ترو. طيب لو هي لا اعرض لي هنا ايه، فولس. تمام كده، حلو. بس انا لو جيت دلوقتي رنيت ودخلت 50 هيعرض فولس، هو في الحقيقه عرض ترو الاول. تمام. طب تعالى نعمل اويت هنا، خليها مثلا ثانيتين، ونقول له كده، نقول له هنا 50. خدت بالكم؟ ظهر ترو بعد كده فولس، فهو هنا عمل اوفر رايت، عرض دي الاول وبعد كده دخل عرض دي، لان دي كده لوحدها اصلا بره الاف كونديشن، فملهاش شرط يتطبق او لا، ده هي على طول هتطبق. تمام. فهو هنا كده عمل ايه، عمل دي عملت اوفر رايت على الاف ستاتيك. تمام كده. دي ميزه سكراتش، ان هي بتفهمك الكونسبتس دي بطريقه بسيطه. الكونسبتس دي لو انت واجهتها مره واحده كده في الكودينج هتقعد، يعني هو انا كده كنت حلاق احسن. ايوه قال فولس عشان انا مدخل القيمه غلط ومديله تايم. يعني هو انت حضرتك دلوقتي عرضها فولس ازاي؟ قالها بعدها ليه؟ عشان اديته هنا تايم ويت تايم، قلت له هنا استنى شويه، دخل القيمه كام معلش كنت 50؟ مدخل 50 عادي اهو 50 عادي. ترو، حد شويه وقام ايه عامل فولس، فهو عرض هنا. تمام، هو دخل هنا سكسس بالفعل وعرض هنا. تمام. بعد كده دخل هنا عمل ويت، الشرط اللي بعد كده دخل في ايوه. الشرط الاخير. تمام. طريقه الكومبايليشن دي او الكومبايلر اللي كنا مسمينها ايه؟ ها، هو دلوقتي بيكومبايل ازاي اللي انا بكتبه، هو بيعمل كومبايلنج ازاي؟ ها، اللي هي ايه بقى، سطر سطر؟ لا، الانتربريتر. الانتربريتر ان هو هنا بيعمل ده الاول، بالسطر الاولاني ده الاول، خلصه بيدخل في اللي بعده، خلصه في اللي بعده، خلصه في اللي بعده، وهكذا. تمام. طيب. أوك. طيب حلو قوي، يبقى احنا كده عرفنا ازاي نعمل حاجه زي كده. تمام. طيب تعالوا بقى نصعبها كده. انت بقى ممكن تقعد تلعب هنا شويه حلوين، يعني مثلا ايه، بص انت عايزه تقول له ايه، فكر الاول، يعني قول له فكر الاول، مثلا اعرض له ان انت بتفكر، بعد كده يقول لك ده صح ولا غلط وهكذا. انت عندك هنا اعتقد لا في اللوكس، في السync دي. تمام. يعني دي سينك مثلا اقولها له هنا ايه قبلها، اقول له سينك فور 2 سكندز، بمعنى ايه؟ خلينا نشيل دي كده دلوقتي، وخلينا اصلا ناخد دي بقى اللي هي الاف الس، يعني خلينا ناخد دي، ناخد دي آه، ناخد دي كده كده، ناخد دي لوحدها، و محتاجينها، وناخد الاف الس نخليها هنا، اقول له الاوبريتورز ده يتضاف هنا، ونقول له لما بيكون بيساوي 50 تعالى في اللوكس هنا يا باشا، اعرض لي ان انت بتسync لو مدة ثانيتين. تمام. بعد كده اعرض لي ترو، ولو لا، تمام، اعرض لي فولس. تمام. طيب، فلو جيت عملت كده قلت له مثلا ايه، 50. تمام، فهو فكر الاول بعد كده اعترض لي ترو. طب انا لو دخلت له رقم تاني غير ال 50، 10، ده عرض له فرصه على طول، عايزه يفكر برضو، هجيب ده احطه هنا. تمام كده، انا عايزكم بقى تركزوا معايا في حاجه مهمه جدا، الستايل اوف كود او الكواليتي اوف كود. تمام، كل ما كان الكود بتاعك اقل وبينفذ نفس المطلوب بالظبط، كل ما كان الكود بتاعك احسن. تمام. طيب، جينا عملنا كده وقال لي انتر، هقول له مثلا 10. هلو فين هلو دي؟ احنا حطينا هلو يعني، ماشي. انا اصلا حطيت له السي، معلش. فين السync؟ ده السync، بعد كده السي.
فنيجي نشغله تاني نقول له مثلا ايه 10، فعمل سync، بعد كده عرض لي ايه فولس. تشغله تاني، دخلنا مثلا ال 50، عمل سync، بعد كده عرض لي الترو. تمام. احنا ممكن نختصر الكود ده. ها، الناس الاونلاين برضه يفكروا معايا، احنا ممكن نختصره. ركز بقى هنا في حاجه مهمه جدا. شوف ايه العمليه اللي بتتكرر اكتر من مره، وشوف هل انت تقدر تختصرها ولا لا. في عندك هنا عمليه بتتكرر اكتر من مره، ها، اللي هي ايه؟ سينك. طب سينك دي انت ممكن تخسرها. بسرعه بره الكونديشن بتاع الاف الله اصلا. ينور عليك. انا امتى بعرضها له؟ بعرضها له بعد السؤال، صح كده؟ فانا بدل ما اكتبها مرتين، مره هنا ومره هنا، لا يا باشا، دخل لي بس على طول السي، وشيل السينك دي كده، وطلع لي برضه كده بره، حط لي السي، شيل السينك دي، دخلها لي فين؟ دخلها لي هنا. فانا كده كده هو بيسينك في الحالتين، سواء ده او ده. ده وانا خليته سينك قبل ما يدخل على الاف كونديشن اصلا. تمام. فلما اعمل كده بليه، اقول له مثلا 10، بيسينك ويطلع لي فولس. اما اعمل بليه تاني اقول له 50، هيسينك ويطلع لي ترو. تمام. انت بالطريقتين وصلت للمطلوب، بس في طريقه كانت احسن من طريقه، اسهل واسرع وانجز. فاهم الفكره؟ تمام. واضحه كده يا شباب؟ طيب.